قلت لها حتى الراجل اللي يخلي مرته تخدم وتختلط مع من هب ودب ماشي راجل. وقلت تاني أنا حاب نتزوج مع إنسانة اللي تخدم في الدار وأنا نخدم برا. أنا من الرجال اللي ضد الأفكار نتاع البنات اللي يحسبوا رواحهم قويات ويتكلوا على رواحهم. قلت لها الزوجة المحترمة هي اللي تقعد في دارها وتهتم براجلها وتربي ولادها، والعيب والعار إلا خبيت عليه كش حاجة ولا تخصك حاجة وما نجيبها لكش. أيا قالت لي حتى نفكر. قلت لها بلا ما تفكري، حبيتي تخدمي ونتقاسموا النص بالنص، نكتبوها في العقد، دروك حاجة ما تخصكش. بقت ساكتة تاني وقالت نخدم وما تدخلش في دراهمي. قلت لها مالا راكي مصرة على الخدمة، فيها خير، أنا راني قابل غير كوني على خاطرك. أيا وبقينا على اتصال، كي شغل حاجة ما صرات، ما هدرنا على الخدمة ما والو. وأنا كنت نخمم غير كيفاه نرجع الخاتم اللي شريته لها، مع العلم أني شريته ب10 ملاين. أيا فاتت واحد سيمانة، رحت عندهم للدار وقعدنا نهضروا حتى وصلنا للخاتم. قالت لي.